Bon، السلام عليكم خاوتي. اليوم جيت نحكي على واحد الموضوع خفيف ظريف على واحد الانسانة، بالك بزاف عباد طلعوا لها قيمتها، بزاف عباد هضروا عليها. هذه واش راح نقول لكم اخاوتي، هذه واحدة طفات الشمعة تاعها باغية تبان، الله غالب باش حابة تبان، حابة تبان بالرجال تاع البلاد. هذه والله ما كنت نعرفها، انا كي شفت واحد ولد بلادي اليوم داير عليها فيديو، كنت تعرفونا نشتيو نشوفوا les commentaires تاع الشعب ومنا دخلنا شفنا، دخلنا الفيديوهات تاع اليوتيوب، شفنا واحد العجب، واحد المدامة واللي اسمها يا ربي يسموها مونيا، اللي راهي تهضر في البلاد وتهضر في ولاد البلاد، في الرجال البلاد اللي راكي تهضري عليها يا واحد الخنزيره، بلاد الشهداء، بلاد 1.5 مليون شهيد اللي ضحاو برواحهم على جال هذا البلاد. الرجال اللي راهي قايمة بالبلاد اللي راكي طيحي لهم انتي، هما اللي راهم يجيبوا لك تاكلي، هما اللي راهم موفرين لك الامن تاعك. الرجال راهي بايته في الجبل يعلم بها ربي، الرجال راهي في الصحراء غير ربي اللي راه سامع بها، الرجال اللي راهي في الحدود، الرجال اللي راهي في البحور. كيف ما يا واد انا حاير في هاد العباد اللي طلعوك انتي وداروك صحفية ولا ما على باليش حتى واش تخدمي. والله راح تطلع قيمتك بزاف بزاف غير من مور la vidéo هذه، puisque علاه اول خطره تجرى واول خطره ينوض واحد. انا ثاني اول خطره درتها وما نزيدش نعاود نديرها، نتاع اني نلهي نقيم وحده كيما انتي ولا ندير فيديو عليك. انا واحد ما يعرفني.